بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي طلاب الصف الثاني الإعدادي، هنكمل درس خصائص الموجات الصوتية وهنشتغل على الجزئية الخاصة بعجلة سافار. هنتكلم على عجلة سافار من حيث التركيب ومن حيث الاستخدام وفكرة عملها والعلاقة الرياضية، ونحل شوية مسائل. تمام، ديت بالنسبة للشغل بتاع هذا الفيديو. عجلة سافار دي تتركب من عدد من التروس وذات الأسنان المختلفة، ذات الأسنان المختلفة، وتدار باليد. دي بالنسبة لعجلة سافار. تمام. الاستخدام عجلة سافار دي تستخدم لتعيين أو تحديد أو تعريف تردد نغمة مجهولة. طب ازاي الكلام ده؟ فكرة عملها يتم أول حاجة يتم الاستماع للنغمة حتى تألف الأذن سماعها. دي أول خطوة. الخطوة التانية، تدار عجلة سافار عدد من الدورات حتى تصل لنغمة مماثلة للنغمة المجهولة. طبعا هو بيبقى فيه بيستخدم مع الدوران بتاعة العجلة ديت قطعة معدنية كده بيحطها في الأسنان بحيث إن هي تجيب الصوت ده. تمام. وصل هو للنغمة المماثلة. طب لتعيين التردد بيحسب عملية حسابية، بيقول عدد الدورات في عدد الأسنان على الزمن، بس بيبقى الزمن بالسنة. طب ما هي، لو جه سألني بيقول لي ما هي العوامل التي تتوقف عليها درجة الصوت الصادر عن عجلة سافار؟ عندي عاملين فقط. العامل الأول اللي هو عدد الدوران، العامل الثاني عدد الأسنان، أسنان الترس يعني. تمام، أسنان الترس. تمام. دولت العوامل اللي بتأثر على درجة الصوت الصادر عن عجلة سافار. هناخدم مسائل. كنا قلنا العلاقة الرياضية اهو، نبدأ ناخده مسائل. هنقرا المسألة وزي ما عرفتك بنطلع المعطيات وبحل المسائل وفقا لذلك. أول مسألة بيقول لي احسب تردد، يعني التردد مجهول، يعني هو عايز التردد حرف التاء. عملت لك عليه علامة استفهام. بيقول لي احسب تردد النغمة الموسيقية المماثلة لتردد نغمة صادرة من عجلة سافار. تمام. عندما تدار، يبقى هنا عدد الدوران 960 دورة. تمام. وعنده زمن دقيقتين، وعدد الأسنان 30 سن.
بيقول لي ايه الحل. تمام. شوف يا سيدي، انا عندي العلاقة الرياضية بتاعتي هعملها لك بالطريقة ديت، ويعني ان شاء الله ان شاء الله تكون مفيدة بالنسبة لنا. هنا هيبقى، هنا هكتب هنا عدد الدوران، وهنا عدد الأسنان، وهنا التردد، وهنا الزمن بالثانية. اللي أنا عايز أوصله لك إيه بقى؟ بركز معايا. لو جه وطلب منك التردد، هتحط صبعك هنا على التردد، هتضرب عدد الدوران في عدد الأسنان على الزمن. طب لو جه طلب منك عدد الأسنان، هتحط إيدك كده على عدد الأسنان، هتضرب التردد في الزمن على عدد الدوران. طب طلب عدد الدوران، هنضرب التردد في الزمن على عدد الأسنان. لو طلب عدد الدوران، هنضرب التردد في الزمن على عدد الأسنان. على مين؟ على عدد الإيه؟ الأسنان. نعيد تاني بشويش، ركز معايا. لو طلب التردد زي المسألة دي، هنحط إيديا على التردد كده، هنضرب عدد الدوران في عدد الأسنان على الزمن. طب طلب الزمن، هنضرب الدوران في عدد الأسنان على التردد. بص معايا اهو، هو هنا عايز ايه؟ التردد هيساوي عدد الدوران ب960 في دي في 30 سن على الزمن 2 في 60. ال60 دول بتوع ايه؟ بتوع الثواني. الدقيقة فيها كام ثانية؟ فيها 60 ثانية. يبقى 2 في 60 ب120. هتضرب 960 في 30 على 120، هتطلع معاك ب240. وما تنساش وحدة القياس بتاعة التردد اللي هو ايه؟ هرتز. هناخده مسألة تانية. بيقول لي أديرت عجلة سافار بمعدل 120 دورة، يبقى عدد الدوران 120 دورة في الدقيقة. يبقى الزمن عندي هنا دقيقة واحدة. وبملامسة الصفيحة المرنة لأحد التروس أصدر صوتا تردده، أعطاني التردد على فكرة أهو 100 هرتز. 100 هرتز. كويس. عايز عدد الأسنان. عايز عدد الأسنان. أنا قلت لك هنا في العلاقة دي، ركز معايا، هنحط ايديا على عدد الأسنان، هنضرب التردد في الزمن على عدد الدوران. بص معايا، هنكتب هنا الحل، هنكتب هنا عدد الأسنان يساوي التردد في الزمن على عدد الدوران. بص معايا، طبق بقى. التردد اللي عطولي بكام؟ ب100 هرتز، والزمن عندي دقيقة يعني 60 ثانية، لأن الزمن بالثواني، على 120. اضرب ده في ده على ده. تمام. نشوف لك شوفها لك في الآلة الحاسبة كده. هيبقى 100 في 60 على 120، عطاني 50 سن. 50 سن دي الحل بتاعنا بتاع المسألة دي. تعال نشوف في مسائل تانية. في مسألة كمان أخيرة هيت إن شاء الله كده نشوفوها رخرة بالمرة. بيقول لي احسب الزمن. احسب ايه؟ الزمن. يبقى الزمن هنا مجهول. الزمن الذي يستغرق أحد تروس عجلة سافار في عمل 600 دورة. يبقى عدد الدوران 600 دورة كاملة. إذا كان أسنانه، يبقى عدد الأسنان 60 سن. وبيقول لي التردد 600 هرتز. الحل برضه، بص معايا للمستطيل اللي انا قلت لك عليه ده، الزمن اهو، حط ايدك على الزمن، هيبقى الحل بتاعي الزمن يساوي عدد الدوران في عدد الأسنان على التردد. عدد الدوران بكام؟ ب600 في عدد الأسنان ب60 على
التردد ب600، ضيع ال600 مع ال600 هيساوي معاك 60 ثانية. 60 ثانية، يبقى الزمن هنا بالايه بالثواني 60 ثانية. يبقى كده احنا كده خلصنا. بص كده لو ما كانتش ظاهرة المسألة اهي معاك اهو، الزمن عدد الدوران في عدد الأسنان على التردد، طبقنا اللي هي الجزئية بتاعت المستطيل اللي أنا عملتها لك ديت. هيبقى 600 في 60 على 600. ال600 دي بتاعت عدد الدوران، ودي بتاعت الأسنان. ال60 على ال600 دي راحت مع دي، عطاني 60 ثانية. وبكده نبقى خلصنا درجة الصوت، وإن شاء الله في الفيديو التاني نشتغلوا على شدة الصوت. والسلام عليكم ورحمة الله.